Aujourd'hui, on va faire la démonstration de la moyenne de César. التي تقول إذا كانت عندي UN. On va voir aussi quelques applications ديال la moyenne. إذا كانت عندي UN et suite qui converge vers L, فإن هاد la somme من UN jusqu'à UN sur N converge aussi vers L. Alors, عندنا UN كل N أكبر أو يساوي واحد. Donc, est convergente. Si et seulement si. Donc مهما يكون إبسيلون أكبر قطعة من الزيرو، يعني لكل إبسيلون أكبر قطعة من الزيرو، فإنه يوجد واحد إن زيرو ابتداء من واحد الرتبة كياخدها إن، ما يوجد إن زيرو ينتمي إلى إن. تلك مهما يكون إن أكبر أو يساوي إن زيرو، فإن كيكون عندك لا فالور أبسولي ديال يو إن موان إن أصغر قطعا من إبسيلون. يعني هاد لي تيرم ابتداء من واحد الرتبة معينة كياخدها إن، لي تيرم ديال هاد لاسويت كيولو قراب من واحد ال واحد العدد ال ينتمي الى ال. هذه سويت كونفيرجونت. بالنسبه لسويت دو كوشي تقريبا لا ميم شوز، ابتداء من واحد الرتبه معينه لي تيرم ديال واحد لاسويت كيوليو متقاربين بيناتهم. يعني يو بي لا فالور ابتي ديال يو بي موان يو كي كتكون اصغر من ايبسيلون، تقريبا الميم شوز. الوغ دونك حنا سنبين ان هذا يو ان موان ال اصغر قطعا من ايبسيلون سور دو، لان غاد نفرقوا هاد ام ان على مجموعين. هاد ام ان اللي عندنا نفرقوا على مجموعين، كل مجموعه غنبينوا ان اصغر قطعا من ابسيلون سور دو. الوغ عندنا يعني غناخدو ام ان موان ال، يعني باش نبينوا ان هاد ام ان كونفيرج فيغ ال غنشوفوا ان ام ان موان ال غنبينوا انها اصغر قطعا من ابسيلون. الوغ عندنا هاد لا سوم من ك كيساوي واحد جوسكا ان ديال يو كا، هاد لي يو كا موان ال. دونك فقط حنا ما درناش واحد على ان، يعني ما كتبناش ام ان في هاد المجموع على واحد على ان. دونك هاد المجموع غنستعمل علاقة شارل نفرقو الى مجموعين. المجموع الاول من كا كيساوي واحد جوسكا البروميير تيرم لو ديرنيي تيرم اللي قبل من ان زيرو، يعني جوسكا ان زيرو موان زان ديال يو كا موان ال بلس لا سوم دو سيغما من كا كيساوي دونك من التيرم اللي بدات فيه هاد يو ان كتكونفيرج، يعني كا كيساوي ان زيرو جوسكا ان ديال يو كا موان ال. دونك عندي لا فالور ابسولي ديال هادي، الا دخلت بلا فالور ابسولي غتكون اصغر او تساوي، استعمل الانيغاليتي تريونغولير ديال هادي. دونك اولا نبدا. معذرة كان شي صداع اضطريت نوقف. دونك قلت هاد المجموع نفرقوه الى مجموعين، مجموع اللي ابتداء من ان زيرو يعني لي تيرم اللي غيكونوا متقاربين فيغ ال ديال يو ان، و لي تيرم اللي قبل من ان زيرو. دونك شنو غادي ندير الان؟ نبدا بهاد لي تيرم اللي متقاربين. لدينا دونك لا فالور ابسولي ديال لا سوم دو سيغما من كا كيساوي ان زيرو جوسكا ان ديال يو كا موان ال. دونك هادي اصغر او تساوي دونك لا سوم دو سيغما من كا كيساوي ان زيرو جوسكا ان، ندخل هادي استعملت لينيغاليتي تريونغولير ديال يو كا موان ال. دونك كل وحده في هادو كل ما خدا كا دونك ابتداء من ان زيرو كل وحده فيهم غتكون اصغر من ابسيلون سيغ دو، يعني وعدد نتاعهم ان موان ان زيرو زائد واحد، العدد نتاعهم هو ان موان ان زيرو زائد واحد. هذه بدورها أصغر قطعا من n مضروبة في إبسيلون سيغ دو. علاش اختاريت بالضبط n؟ لأني غنضطر نضرب في واحد على n، عندي ام ان، دونك هاد المجموع في واحد على n، هاد المجموع فرقتو إلى مجموعين.
دونك واحد على ان مضروبة في هاد دونك لا فالور ابسولو ديال هاد لا سوم من كا كيساوي ان زيرو جوسكا ان، هاد لي تيرم لي متقاربين كاملين كي كونفيرج ديال او كي موان ال. دونك هادي الصغر من إبسيلون، غنضرب واحد على ان في هاد التعبير اللي ضربتو بواحد على ان غنختزل بان إبسيلون سيغ دو. دونك بقى لي هاد لي تيرم اللي قبل من ان زيرو. الوغ جو بوز اون بوز ا كيساوي دونك لا سوم دو سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان زيرو موان زان، يعني لو تيرم اللي قبل من ان زيرو ديال دونك لا فالور ابسولو ديال يو كا موان ال. قلنا الوغ دونك هذا عدد هاد لي تيرم سيتين كونستونت، بما ان هذا العدد محدود من ا من واحد جوسكا ان زيرو موان زان، دونك عدد محدود. الوغ قلنا ليميت كون ان تون فيغ بلوس لانفيني ديال هاد ا على ان، بما ان هذا سيتين كونستونت تعطيني كونستونت دونك تساوي زيرو. ومنه فهاد ا سيغ ان هاد لا سويت ا سيغ ان سي كونفيرجونت، يعني الا كانت كونفيرجونت يعني مهما يكن إبسيلون أكبر قطعا من زيرو فإنه يوجد واحد نسميه هذا مثلا، هذاك سميناه نسميه ان ان ينتمي إلى ان تلك مهما يكن، يعني كنهضر ان أكبر أو يساوي هاد ان ان، يعني فاش غتولي ان هاد القيمة غياخدها هاد ان هذا قيمة كبيرة غتولي ان أكبر أو يساوي ان ان، غيكون عندي هاد ان ا سيغ ان أصغر من إبسيلون سيغ دو، لأن هادي كونفيرجونت. دونك ابتداء من واحد القيمة غياخدها ان غتولي أصغر من إبسيلون سيغ دو، لأن فاش حسبنا الليميت ديال هاد أ سيغ ان بلوس لافين قيلها زيرو. دونك ومنه فا ام ان لا فالور أبسولو ديال ام ان موان ال أصغر أو تساوي، دونك أصغر أو تساوي إلا قسمناها دونك غتكون عندي أ سيغ ان، استعملنا لينيغاليتي تريونغولير بلوس هادي اللي حسبناها قبل، هادو لي تيرم اللي كي كونفيرج. دونك واحد على ان مضروبة في هاد لا سوم دو سيغما من كا كيساوي ان زيرو جوسكا ان ديال لا فالور ابسولو ديال يو كا موان ال. دونك الصغر قطعا هادي لقيناها صغر من إبسيلون سيغ دو، صغر من إبسيلون سيغ دو، هذه كذلك بما أنها أصغر من إبسيلون سيغ دو، ها هي. يعني هادو كتساوي لنا إبسيلون، يعني وجدنا أن لا فالور أبسولو ديال ام ان موان ال أصغر قطعا من إبسيلون. دونك يعني يوجد، يعني مهما يكن إبسيلون أكبر قطعا من زيرو فهو يوجد واحد نسميه ان كبيرة. هاد ان كبيرة يساوي الماكس، غناخد الماكس في هاد ان زيرو، ان زيرو تاع هادي هاد لي تاعهم كي كونفيرج ها هما هادي عفوا ميكس ديال ان زيرو ان ان مع ان زيرو. هادي قلنا كونفيرج هادي ا سور ان il converge à partir ديال واحد ان ان ينتمي الى ان، وهادي converge à partir دان ان زيرو ينتمي الى ان. انا دونك انا غناخد غرونت ان هو الماكس ديال هادو مادام ما عرفتش شكون اللي كبير فيهم في ان ان مع ان زيرو. دونك يوجد مهما يكون إبسيلون تسمى أكبر قطعة من زيرو فيوجد ان كيساوي الماكس ديال ان مع ان زيرو تلك مهما يكون ان أكبر قطعة أو هذا من ان دونك فإن ام ان لا فالور أبسولو ديال ام ان موان ال أصغر قطعة من إبسيلون. دونك ومنه فام ان إي كونفيرجونت. دونك ام ان هذا لا سويت ام ان إي كونفيرجونت إي كونفيرج vers la limite L.
qu'on vient de montrer le lim de César, ou bien la moyenne de César. Deuxième partie de la question, la réciproque est-elle vraie؟ واش يعني واش إلا كانت عندي هاد MN convergente واش هذا كيعني أن هاد UN كتكون convergente؟ non pas nécessairement. علاش؟ غنعطيو بتي اكزومبل باش ندوزو لي زابليكاسيون ديال اللي كيهمنا اكثر هو لي زابليكاسيون ديال هاد الموين دو زيزارو. بحال الا كانت عندنا هاد في ان اللي كتساوي لنا هاد لا سوم هادي، دونك راه كونفيرجونت. علاش؟ لان هاد في ان كتساوي لنا زيرو الا كان ان بير، يعني انها تعطيني مره ناقص واحد، مره زائد واحد، مره ناقص واحد، مره زائد واحد، دونك غيتاليمينا وغتبقى عندي زيرو سيغ ان، دونك غتعطيني زيرو. وكتساوي الا كان هاد ان ان بير غتعطيني ناقص واحد على ان، وناقص واحد ليميت كون ان طونفيغ بلس لانفيني ديال ناقص واحد على ان غتعطينا زيرو. دونك هاد في ان كونفيرجونت. ولكن هاد لا سويت هاد يو ان اللي كتساوي ناقص واحد أس ان هادي ني با كونفيرجونت. هذا دونك ان بتيت اكزامبل. باغمي لي زابليكاسيون اللي كيطرحو كتير ديال هاد لا موين دو سيزارو هي هادي، هي هاد الدوزيام هادي غنشوفوها، وغنشوفو بعدا هاد ليكزامبل هذا. الوغ ديتيرميني ليميت كون ان طونفيغ بلس لانفيني ديال دبل في ان لكل ان اكبر او يساوي واحد، و دبل في ان لا سويت دو تيرم جينيرال. دونك كتساوي لنا البرودوي من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال واحد زائد اثنان على كا على الكل اس كا سيغ ان. الوغ بوزون دونك يو ان ولا دبل في او بيان في ان يو ان كتساوي لنا ال ان ديال دبل في ان، ومنه فهي كتساوي لنا هاد يو ان كتساوي لنا الا دخلنا بالالين على هذا البرودوي. دونك كنعرفوا ان الالين كتحول لنا البرودوي الى اون سوم، دونك هذه كتساوي لنا لا سوم دو سيغما لي بورون كيبقاو هما من كيساوي واحد جوسكا ان ديال الين واحد زائد اثنان على كا الكل أس كا سيغ ان. الالين كتحول لي البرودوي، الا دخلت بالين على هاد البرودوي كيولي هو المجموع. خد الين ديال ا في بي في سي مع ا بي سي ستريكتومون بوزيتيف، هي كتساوي لك الين ديال ا زائد الين ديال بي زائد الين سي، كتحول البرودوي لان سوم. داكشي علاش دخلنا بها. دونك هادي تساوي لنا، الهدف هو نكتبها على شكل ام موين دو سيزارون، يعني خصني ننزل بهداك ان، يعني واحد على ان مضروبة في لا سوم دو سيغما من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال الين واحد زائد اثنان على كا الكل أس كا. دونك غنشوف هادي نعوض كا بان، نشوف هادي اسكيل كونفيرج. الا كانت كونفيرج راه كذلك واحد على ان في هذا لا سوم اي كونفيرجونت حسب لا موين دو سيزارو. الوغ قلنا نحسبو الليميت كون ان طونفيغ بلوس لانفيني ديال الين واحد زائد اثنان على ان الكل أس ان. دونك يساوي ليميت كون ان طونفيغ بلوس لانفيني، نزل بهاد الان، ان مضروبة في الين واحد زائد اثنان على ان. دونك بسرعة هاد ان نزل به نضرب هنا في اثنان، نكتب هنا على اثنان على ان. دونك هادي كنعرفو بانها تعطينا واحد. ليميت كون اكس طونفيغ بلوس لانفيني ديال الين واحد زائد اكس على اكس كتعطينا واحد في اثنان، دونك هادي كتساوي لنا اثنان. ومنه فالليميت كون ان طونفيغ بلوس لانفيني هادي لقينا ديال يو ان الان ديال دبليو في ان غيساوي لنا اكسبونونسيال ديال دو. يعني هادي غتعطينا كذلك، غتعطينا او دو اكس او اس دو. نشوفو هذا المثال الاخر اللي كيتطرح كتير، وهو ليميت كون ان طونفيغ بلوس لانفيني سوا يو ان ان سويت ريال تيل كو. ليميت كون ان طونفيغ بلوس لانفيني حنا نسميوها باش ما تخلطناش مع الاخرى كاع نسميوها اكس ان زائد واحد موان اكس ان كتساوي ال و ال ينتمي مونطري كو ليميت كون ان طونفيغ بلوس لانفيني ديال اكس ان على ان حتى هي كتساوي لنا ال. الوغ شنو غنديرو؟ دونك هاد اكس ان على ان غنكتبوها غنضيفو دي تيرم ونطرحوهم باش نستعملو هاديك لا موين دو سيزارو. كتساوي لنا اكس ان موان اكس ان موان زان، دونك زائد
هاد اكس ان موان زان موان اكس ان موان دو. دونك غنبقى نضيف دي تيرم ونطرحهم جوسكا اكس بلس اكس ان موان اكس زيرو. دونك هاد اكس ان راه كاين قبل منه موان اكس ان، دونك بقى لي هاد اكس موان اكس ان بقى لي اكس زيرو عفوا الكل على ان. دونك خصني نعاود زائد اكس زيرو على ان، لان عندي هنا غير موان اكس زيرو ما كاين بلس اكس زيرو، دونك اضطريت نزيدها هنايا. الوغ اون ليميت، دونك عندنا ليميت كون ان تنفيغ بلس لانفيني ديال هاد اكس ان موان اكس ان موان زان. هذا سيت ان تيرم، هي الحد، هذا حد من هاد لا سويت اكس ان، هذا حد واحد. دونك بلس اكس ان موان دو موان زان عفوا موان اكس ان موان دو ويا مشى جوسكا اكس ان موان اكس زيرو، دونك على ان. دونك حسب بما ان هاد اكس ان موان اكس ان موان زان حسب لك بروميير كيستيون، بما ان اكس ان ليميت كون ان تنفيغ بلس لانفين ديال اكس ان موان اكس ان موان زان كتعطيني ال. d'après le résultat de la moyenne de ces arrows، دونك هذه كلها تنفيغ ال تعطيني ال. كنشوف كل هنا هاد السويت هذا راه كيتسمى بحد، هذا ان تيرم، هذا حد ديال هاد السويت اكس ان، هذا حد هذا. دونك ولدينا ليميت كون ان تنفيغ بلس لافين ديال اكس زيرو، اكس زيرو سيت اون كونستانت على ان غتعطيني زيرو. دونك ومنه فالليميت ديال اكس ان على ان كون ان تنفيغ بلس لانفيني كتساوي لنا ال. شكرا، كانت هذه اجابه سريعه على هاد لابليكاسيون ديال لا مويان دو سي زارو. شكرا لكم على المتابعه، نلتقي مع تمارين اخرى. شكرا لكم. هاد الكيستيون هذه كتطرح كثير في لي دوفوار.